اليوم جبت لكم واحد la soupe بزاف بنينه. نبدلو، ماشي دائما نطيبو غير شوربة فريك ولا شوربة vermicelle ولا bouillon بالخضره. سلام، معكم فايزه، واليوم راح نطيبو la soupe de crevettes. هاد la soupe بزاف بنينه وكامل يخافوا يطيبوها، سواء هي ولا la soupe de poisson، يقول لك لازمنا بزاف الحوت. ما حبيت نقول لكم بلي تقدروا ديروا غير بحوته وحده ولا غير شوية كروفات ولا même crevettes congelées وطيبوا une soupe بزاف بنينه ومعمره فيتامينات. اروحوا تشوفوا معايا كيفاش نديروها. هنا في قدره درت شوية تاع مارغرين باش la soupe تاعنا تجينا بنينه، ومن بعد حطيت شوية les crevettes كيما راكم تشوفوا، تسحقوا غير quantité صغيرة. زدت لهم حبه بصل كبيرة مقطعه، وزدت لهم 4 سنينات تاع الثوم، ومن بعد زدت لهم حبه تاع طوماطيش قطعتها، وما تنساوش تقشروها باش من بعد كي ترحوا la soupe تاعكم ما يقعد لكمش القشور تاعها هكذا، وقعدوا تقلوا في الخضرة تاعكم. وهنا زدت لهم حبه زروديه وحبه بطاطا كبار، وقعدوا تقلوا في الخضرة تاعكم هكذا باش la soupe تاعكم تجيكم بنينه والخضره هذيك ديالكم تدي مليح البنه تاع les crevettes. ومن بعد زيدوا لها شوية كرافس، انا ما كانش عندي. ودوكا ديروا les épices تاعكم. درت شوية فلفل الكحل، شوية كمون، وشوية فلفل عكري، وزدت لهم شوية كركم parce que نحبو، sinon تقدري ديري غير فلفل الكحل في la soupe de crevettes. ومن بعد تمرقوا. حبيت نقول لكم بلي انا مرقت بهذيك la sauce تاع القشور تاع les crevettes اللي كنت غليتهم، وشنو هذاك المقطع كان راح لي. كيما على بالكم البنه كاملة راهي في هذوك القشور، وهكذا la soupe تاعكم تاني تجيكم بنينه. ومن بعد زدت مغرف صغيرة تاع طوماطيش، وهنا راهي طابت الخضرة تاعي، رحيتها بال bras mixeur، وزدت لها مغرف كبيرة تاع الفرماج، وهنا زدت لها شوية تاع la crème blanche، وخلطهم مع بعضهم باش يذوب هذاك الفرماج. وهكذا la soupe de crevettes تاعي راهي واجدة، تجيكم une soupe بزاف بنينه وخفيفة. وهنا حبيت نقول لكم بلي درت هذا الفيديو spécialement باش نقول لكم بلي تقدروا ديروا soupe de poisson ولا soupe de crevettes بزاف بنينه غير بشوية حوت، تقدروا ديروها même بهذاك الحوت الابيض وتجيكم بنينه، ولا حوت congelé شوية وتجيكم بزاف بنينه، كيما نديروا la soupe تاعنا ب morceau صغير تاع الدجاج. وهكذا هذه هي la soupe تاعي. زدت درت معاها بوراك تاع les crevettes، نبارطاجيه معكم ان شاء الله في الفيديو الجاية. زدت لها هنايا شوية معدنوس يابس، وزدت عصرت لها شوية قارص، وجات بزاف بنينه. هنا انا هادوك les crevettes رحيتهم، sinon نتوما كي ديروا la soupe تاعكم تاع الحوت ولا تاع les crevettes رحوا غير شوية، والنص الاخر كي ترحوا la soupe تاعكم عاودوا رجعوها مع الاخر. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا اليوم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire، واللي مازال ما ابوناتش تروح دير لي abonner، وبارطاجيو la vidéo تاعكم مع صحابكم وصحاب فطوركم.